ما جاوش وسماو المنطقه الحساسه بمنطقه حساسه الا ولا كانت حساسه. كل البيدات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ كي دايز عندكم النهار؟ نتمنى ربي تكونوا كلكم بخير على خير، احوالكم تكون هي هذه، ونهاركم يكون دايز توب. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. مرحبا بالناس الجداد ومرحبا حتى بالناس القدام. اليوم ان شاء الله النوفيل فيديو اللي غادي تكون روتين العنايه بالبشره. ما غاديش نحدد النوع ديال البشره البنات، لانه هذا الروتين ديال هذا النهار اولا هذه العنايه ديال البشره ديال هذا النهار غادي تصلح لاي بنت واي نوع البشره، يعني سواء جافه سواء مختلطه سواء حساسه سواء دهنيه، لانه هاد الحويجات اللي غادي نبارطاجي معكم هذا النهار كيجيو وكيتوالموا من جميع انواع البشره، وسختو البشره اللي كيكونوا فيها لي تاش، الحبوب، البقع السوداء، اللي كيعانيوا من عدم توحيد اللون ديال البشره. اليوم غادي نبارطاجي معكم جوج ديال الحويجات اللي مهمين بزاف. غادي نبارطاجي معكم واحد البرودوي اللي فريمون زوين بزاف واخا غادي يجيكم غريب، وغادي نبارطاجي معكم الماسك اللي زوين بزاف. وهذا الماسك دائما كنبارطاجيه، غير هو كل مره كنحاول انني نبارطاجيه معكم بطريقه جديده اولا بمكونات جديده، غير هو المكون الاساسي كيبقى نفسه هو. دونك اللي مهتمه بالامر تبقى حتى الاخر ديال لا فيديو. سينو الا عجبتكم لا فيديو خليو لي ان لايك كومونتير زوين بحالكم، وبارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم باش حتى هما يستافدوا. ندوزو نيشان ديال دونك فوالا البنات. بالنسبه للعنايه بالبشره فيها دي زيتاب. دونك الايتاب الاولى هي تنظيف البشره بواحد لو جيل نيتوايون ولا بصابونه، ولا شوفوا نتوما شنو كتستخدموا. واليوم غادي نشارك معكم واحد لو جيل نيتوايون اللي واعر بزاف اللي اكتشفتو صراحه زوين بزاف. ومن بعد كندوزو كنديروا المقشر ديالنا، والمقشر اللي غادي نبارطاجي معكم اليوم حتى هو صايبته في الدار. وغادي غادي نبارطاجي معكم عاود الماسك اللي زوين بزاف في توحيد اللون، في ازاله البقع، في ازاله البقع ديال الحبوب اللي عندها الكلف اللي كانت حامله ونظروا لها بقع سوداء. المهم كيعالج جميع المشاكل ديال البشره. ومن بعد غادي ندوزو الحوايج الثانويه اللي كريم ايدغاتونط وداكشي اللي كنديرو من بعد. دونك كيف ما قلت لكم هاد لا روتين غادي تصلح لجميع انواع البشره، يعني الا كنتي حجاف، الا كانت عندك البشره جافه ولا دهنيه ولا مختلطه ولا حساسه، بقاي حتى الاخر ديال لا فيديو حيتاش هاد لي برودوي كلهم ولا هاد الشيء اللي غادي نبارطاجي معكم كله غادي يفيدك، كوني اكيده 100%. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لو جيل نيتوايون. دونك انا صراحه مازال ما غسلتش وجهي، غير مسحته هكا بلانجيت وصافي. دابا غادي نبداو باول ايتاب كيف ما قلت لكم، هي انني الغسول ديال البشره. وغادي نبارطاجي معكم هذا الغسول ديال المنطقه الحساسه. البنات هذا غسول للمنطقه الحساسه وانا كنستخدمه كغسول للبشره. غادي تقول لي كيفاش وعلاش واش ما خفتيش شنو الفوائد ديالو. دونك غادي نقول لكم بلي واحد النهار سالا ليا الغسول ديالي واستخدمته، لقيته غير قدامي هو واستخدمته. دونك ما لقيت حتى شي حاجه باش نغسل وجهي، ما كانت عندي لا صابونه لا حتى شي حاجه، وانا كان ايفيت انني نغسل بلو جيل دوش الوجه ديالي. دونك داك النهار ما كان عندي باش نغسل وجهي فريمون، ما كان عندي حتى شي حاجه، وغسلت بالغسول ديال المنطقه الحساسه لي بارتي انتيم. دونك ديجا كنت شفت في واحد الجروب اللي بنات كيهضروا على الغسول ديال المنطقه الحساسه، والصراحه واحد البنت كانت شي طبيبه ديال الجلد ولا، وقنعاتني صراحه، قنعاتني بالهضره ديالها. قالت بلي كون كوا لو جيل ديال لي بارتي انتيم، جيل نيتوايون ديال لي بارتي انتيم، علاش سموها بارتي انتيم؟ حيت هي اكثر منطقه حساسه في الجسم ديالنا. صافي عندنا مناطق حساسه اكثر، العينين، البشره، المهم هو الجسم ديالنا كله حساس، ولكن ما جاوش وسماو المنطقه الحساسه بمنطقه حساسه الا ولا كانت حساسه، باش نكونوا متفقين. دونك لو جيل نيتوايون ولا الغسول ديال المنطقه الحساسه مستحيل انه يكونوا دايرين فيه شي برودوي اللي يكون خطير على البشره ولا على ديك المنطقه. دونك اوتوماتيكمون غادي تفهموا بلي زوين بزاف البشره، يعني ما فيهش مواد اللي خايبين ولا مضرين. صراحه غادي تلقى هذا غادي يكون نقدر نقولوا صحي اكثر ولا مفيد اكثر من داك لو جيل نيتوايون اللي كنديرو، حيت لو جيل نيتوايون فيه دي تروك، فيه دي برودوي اللي بيتيتر ما يوافقوش البشره ديالك، شي حوايج اللي ما تقدرش تجي مع البشره ديالك. باغ كونطخ
لو جيل نيتوايون ما غادي يقدروا يديروا فيه حتى شي حاجه، حيتاش هو راه جيل نيتوايون ديال اون بارتي انتيم اللي حساسه بزاف، دونك اوتوماتيكمون غادي تفهموا باللي زوين بزاف البشره. هو هذا البنات صراحه ما غاديش نقول لكم بلي جربت بزاف ديال لي جيل نيتوايون ديال لي بارتي انتيم، هو من غير هذا اصلا اللي كنستخدم انا بوغ لا بارتي انتيم، دونك هو اللي وليت كنستخدم حتى البشره ديالي وصراحه زوين بزاف. عرفتوا البنات ما كينشف لا بشره لا حتى شي حاجه، ما كيضر لا في عينين لا والو، وصراحه ما دار لي حتى شي حاجه في البشره ديالي. راه ديجا قلت لختي بلي راه كنستخدمها شنو كنستخدم وقالت لي راه حتى انا شفت بلي بزاف ديال البنات كيهضروا على لو جيل ديال لي بارتي انتيم بالنسبه للبشره وقالوا بلي زوينين بزاف، وصراحه وافقتني في الراي. دونك هذا هو البنات اللي كنستخدم انا، ما عرفت شنو سميتو كاع، سميتو سي دي. هاد لا مارك معروف عنها هنا في الالمان. تقدروا تستخدموا اي جيل انتيم، حيت كيف ما قلت لكم لي جيل انتيم كلهم ما كيكونوش دايرين فيهم دي برودوي اللي خطيرين بزاف، حيت راه هو راه ديال لا بارتي انتيم. دونك فوالا، اول حاجه البنات غنديكم الحمام باش نغسلوا الوجه ديالنا وما نكثرش عليكم كثرت البلابلا. غادي نستخدم هاد اللعيبه هذه ديال السيليكون، زوينه كتغسل الوجه الصراحه. كنت باغا نشري هذيك ديال فوريو، ولكني مازال ما قررتش انا نشريها، حيتاش هذيك اللعيبه ديال فوريو زوينه، كيقولوا عليها زوينه، ولكن كاين عاود الناس قالوا بلي ما كديرش شي حاجه اللي واو. دونك لحد الان مازال ما مقتنعاش بها 100%، مازال عاد كنشوف. حطيتكم هنا في الحمام. اول حاجه ما ديوش على هذه الكوباصه اللي فوق راسي، جمعت شعري باش زعما ما يتوسخش وداكشي. غادي نفجد لك وجهي هكا فوالا، وغادي ناخذ الجيل نيتوايون، وغادي نديرو نيشان في البشره ديالي، حيتاش ما غاديش نديرو في يدي وداكشي فوالا. فوالا كبداية انا رجعت لكم من بعد ما غسلت البشره ديالي بلو جيل نيتوايون ديال لا بارتي انتيم. كيف ما كتشوفوا هادشي البنات راه بلا فلتر بلا حتى شي حاجه، فريمون كتحسي به كينقي لك البشره ديالك. وثاني حاجه ما كنحسش بالبشره ديالي نهائيا جافه، رغم انه البشره ديالي جافه البنات، لانه انا البشره ديالي جافه خاصني ما نستخدمش الغسول ديال الوجه بزاف، ونستخدم الغسول ديال الوجه اللي كيجي مع البشره جافه. ورغم هيك رغم ذلك زعما البشره ديالي كتنشف مع الغسول ديال الوجه. دونك فوالا كيعطي واحد ليكلاس زوين للبشره، راكم شفتوا غير بالضوء العادي. ودابا البنات غادي ندوزو لثاني حاجه، هي هذا المقشر اللي صايبت معكم ووريتكم لي زيتاب كيفاش تصايبوه. الصراحه هذا المقشر ما كاينش ما احسن من هذا المقشر. تقدروا تجيبوا لي اي نوع ديال المقشر اللي كنستخدموا، يعني اللي كيجيو جاهزين اللي غاليين ولا اللي رخاصين، ما كاين ما احسن من هذا المقشر. فريمون هذا المقشر زوين بزاف، وتقدروا تصايبوه غير في الدار ورخيص، يعني ما غادي يكلفكم لا حتى شي حاجه كيف ما شفتوا. ودرتو في هذه البواطه هذه ديال لا كريم هيدراتون اللي كنستخدم. خوات لي هذه البواطه ديالها ودرت فيها. دونك غادي نخليكم دابا مع المقادير ونرجعوا نوريكم الطريقه كيفاش كنابليكي المقشر على وجهي، وكيفاش كنقشر الوجه ديالي وكنقشر الجلد الميت. المهم كبدايات بالنسبه للمكونات ديال المقشر اولاد كوماج ساهلين ومتوفرين في اي دار مغربيه دخلتي لها غادي تلقاي هاد المكونات. دونك اللي غادي نحتاجو شي بواطه هكا ديال شي كريمه ولا شي زيت ولا فازلين كانت عندكم. المهم وخوات احتفظوا بها باش هكا تحتفظوا بالمقشر ديالكم ويبقى لكم المده طويله فوق ما تكونوا باغيين تقشروا الوجه ديالكم تلقاوها. دونك فوالا المكون الاول هو السكر البني. المهم السكر البني راكم عارفين داك خطير في التقشير، الحبيبات ديالو كيساعدوا بزاف على التقشير. دونك المكون الثاني هو القهوه. المهم البنات الا عندكم السكر البني وما عندكمش القهوه تقدروا تستغنوا على القهوه، ديروا غير السكر البني. الا عندكم القهوه وما عندكمش السكر البني تقدروا ديروا القهوه وتستغنوا على السكر البني. المهم كبدايه انا خديت معلقه ديال القهوه وخديت معلقه ديال السكر البني وخلطتهم بزيت الكوك اللي كنت ذوبتها في الميكرووند حتى ولات لي بحال هكا.
دونك الا عندكم زيت الكوك خلطوا بها، الا ما عندكمش تقدروا تستخدموا اي زيت متوفر عندكم. دونك فوالا البنات كيف ما شفتوا الطريقه باش صايبت هذا المقشر فريمون سهله بزاف، ما كيحتاجش يعني بزاف ديال المكونات. كيف ما قلت لكم زيت الكوك تقدروا تستخدموا في بلاصتها زيت اللوز الحلو ولا زيت الزيتون، والقهوه والسكر البني. الا ما عندكمش يعني السكر البني تقدروا تكتفيو غير بالقهوه، سينو عندكم السكر البني وما عندكمش القهوه تقدروا تكتفيو غير بالسكر البني، وكيبقى المده طويله تقدروا تحتفظوا به. المقشر يستحسن انه تستخدموه مره واحده في السيمانه، ساختو بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره حساسه باش غير نقشروا الجلد الميت وداكشي. سينو اكثر من مره ما نصحكمش انكم تستخدموه. دونك فوالا كيجي على هذا الشكل. انا البنات تعمدت انني نخليه يعني شويه جاري بحال هكا، حيت مع المده يعني من غادي نحتفظ به غادي يزيد شويه يشرب ليا داك الزيت. دونك فوالا غادي نخلطو و غادي نابليكيه على الوجه ديالي بحال شي ماسك. دونك فوالا البنات كيف ما شفتوا راه كيتابليكا ديجا بسهوله يعني. عليها قلت لكم خليوه يكون شويه جاري، ما يكونش قاصح بزاف يعني، باش حتى ملي نجيو تابليكيوه تلقى يعني تابليكيوه بسهوله. دابا البنات غادي نخليه واحد شويه في الوجه ديالي، عاد غادي نوريكم كيفاش كنقشر الجلد ديالي. دونك فوالا البنات خليته هكا 5 دقائق. دابا غادي نبدا نقشر البشره ديالي بهكا بطريقه يعني دائريه، وما نضغطش على البشره يعني ما نبركش. حاولوا انكم غير يديكم تحطوها غير من الفوق وتبقاو هكا ديروا حركات دائريه وانتم كتقشروا، يعني لا داعي انكم تضغطوا على البشره ديالكم. فوالا كبيدات انا رجعت لكم من بعد ما غسلت وجهي من الكوماج. كيف ما كتشوفوا فيها واحد ليكلا زويون بزاف، بحال الا مابليكيا شي برودوي ولا شي حاجه. من غادي تابليكيو الكوماج ديالكم وتكوميو الوجه ديالكم اوتوماتيكمون من تغسلي وجهكم غادي تحسوا باللي فريمون البشره ديالكم رطبه بحال البشره ديال شي بيبي صغير. دونك فريمون البشره كتنقى مزيان من العمق، ما كيبقاوش داك البقايا ديال الجلد الميت، ما كيبقاش داك البقايا ديال الميكاب، ما كيبقى فيها حتى شي حاجه. فريمون كتنقى، كتحسيو البشره ديالك خفيفه ورطبه فريمون زوينه بزاف. دونك ما تنساوش انكم تجربوا هاد الكوماج وغادي تقدروا تحتفظوا به المده اللي بغيتو، وفوق ما بغيتو انكم تكوميو الوجه ديالكم تقدروا تستخدموه. دابا غادي ندوزو نيشان الماسك. دابا البنات غادي ندوزو نيشان الماسك، والماسك اللي كنشارك معكم دائما هو هذا البنات ديال الخرقوم. غير هو كيف ما قلت لكم كل مره كنحاول انني نزيد عليه شي مكون ولا كنبدل المكونات، من غير انه المكون الرئيسي اللي هو الخرقوم دائما كيكون متواجد في هذا الماسك. صراحه بالنسبه لي هذا احسن ماسك اللي يقدر يحل لكم المشاكل ديال البشره في توحيد البشره، يحيد لكم البقع، يحيد لكم الطبايع ديال الحبوب، يحيد لكم اي حاجه كانت عندكم في البشره ديالكم. غادي نخليكم دابا مع المقادير وغادي ندوزو لابليكاسيون كيفاش كنابليكيه وداكشي. المهم كبيدات بالنسبه للماسك ديال هذا النهار غادي نحتاجو معلقه ديال الخرقوم البلدي اللي يكون مطحون على اليد، ما يكونش البنات مخلط بشي ملون غذائي باش ما يخلي لكمش الصفوريه. غادي نحتاجو معلقه ديال العسل، هذا البنات ماشي العسل الحر، العسل العادي اللي كناكلو. وغادي نحتاجو معلقه ديال المايزينا، وغادي نحتاجو شويه ديال الحليب باش نخلطوا الخليط. دونك فوالا البنات كيف ما شفتوا اليوم هذا الماسك درت فيه الخرقوم، درت فيه مايزينا، ودرت فيه العسل. بالنسبه للعسل غيجيوني بزاف ديال التساؤلات، واش العسل الحر ولا ماشي العسل الحر. انا بالنسبه ليا كان ايفيت انني نستخدم العسل الحر حيت
بوتيتر يقدر شي بنت ما يولمهاش، تقدر تكون عندها حساسيه من العسل الحر، يقدر ما يولمهاش. دونك العسل العادي اللي كناكلو يعني اللي كنشريو من لي سوبر مارشي وكناكلوه، هاد بالنسبه لهاد العسل اللي استخدمت انا هذا ماشي عسل حر، كنشريه غير من كاوفلان، كناكلو هذاك اللي كناكلو مع الخبز وداكشي. دونك هو هذاك ماشي العسل الحر. دابا غادي ندوزو لابليكاسيون. صراحه البانسو ديال لابليكاسيون، البانسو ديال لي ماسك وداكشي ما عرفتش فينا هو. دونك غادي نستخدم هذا البانسو راه نقي باش نابليكي، تقدروا تابليكيو غير بيديكم. دونك فوالا بدات كيف ما كتشوفوا ابليكيت دابا الماسك. دابا غادي نخلي الماسك لمده 15 دقيقه، يمكن 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، بين ما الماسك ديالي غينشف. يعني ما كاينش وقت محدد، يعني انا عطيتكم غير تقدير هكا. خليو حتى ينشف الماسك، عاد ديك الساعه تغسلوه ونتلاقاو من بعد ما نغسل. فوالا البدايات انا عاود رجعت لكم. دونك كيف ما كتشوفوا خليت الماسك حتى نشف ليا هكاك 20 دقيقه، عاد باش غسلته. كتشوفوا هو النتيجه. الا كنتو يلا غادي ديروا اول مره هذا الماسك، ما غاديش تقدر تبان لكم النتيجه اللي بغيتو اللي كتفكروا فيها وداكشي في اول مره. خصكم ضروري على الاقل 2 المرات ولا 3 المرات عاد تبان لكم النتيجه. مي سينو في المره الاولى راه النتيجه كتكون مرضيه، يعني كتكون زوينه، راه كيبان لكم شويه ديال الفرق. غير هو راكم عارفين الوصفات الطبيعيه خصها ضروري الدوام. دونك دابا البنات غادي ندوز نيشان ناخذ الماء ديال الورد ديالي اللي كنستخدم هو هذا ديال الفيغدا، وغادي نرشو. فوالا هو هذا 100% طبيعي، غير الماء ديال الورد. اصلا راكم عارفين لا مارك ديال الفيغدا اللي ساكنين في الالمان كلها طبيعيه، يعني ما كيكونوش فيها مواد شيميك وداكشي. دونك البنات غادي نتسنى حتى البشره ديالي تشرب لي داك الماء ديال الورد، وغادي ندوز نيدغاسي لابو ديالي. فوالا البنات دابا غادي ندوز نرطب البشره ديالي بهذا المويسترايزين من عند اورديناري كما كتشوفوا. عرفتوا البشره ديالي رطبه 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 فريمون رطبه. اما كياكلو كيغني. دونك فوالا البدايات كيف ما كتشوفوا هذه هي العنايه بالبشره اللي كندير مره في السيمانه ولا كاع الا ما عنديش الوقت مره في 2 سيمانات. دونك كيف ما قلت لكم هذه العنايه بالبشره كتصلح لجميع انواع البشره. دونك فوالا هادشي اللي كاين. نتمنى لا فيديو ديال هذا النهار تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تخليو لي ان لايك كومونتير زوين بحالكم، وتبارطاجيو القناه مع صحابكم وصحاباتكم باش القناه ديالنا تكبر. بيزوات، نتلاقاو في الفيديو الجاي.